عليكم البنات، كنتمنى تكون على خير. اليوم ان شاء الله جيتكم بوصفه جديده وحلوه اللي ساهله ودغيا كتوجد وما فيهاش بزاف ديال المقادير كما غادي تشوفوا، والشكل النهائي ديالها كما شفتوا معايا في الاول راه كيجي رائع بزاف. بالنسبه للمقادير ديال هذه الحلوه غادي نحتاجوا البسكويت اللي طحنته مزيان، كنطحنوه مزيان كنميلوه حتى كيولي بودغ. بالنسبه للبسكويت ممكن تستعملوا اي بسكويت عندكم كيعجبكم. بالنسبه لي انا استعملت هذا بور بور، صراحه المذاق ديالو زوين وكتجي فيه داك لوغو ديال الزبده زوين، واي بسكويت عندكم ممكن تستعملوه. وعندي 125 غرام ديال بودره اللوز اللي عندكم حتى اللي بقشرته، انا شريتها واجده ولكن اللي عندكم حتى اللوز بقشرته طحنوه بالقشره راه كيعطي مذاق حسن حيت كيكون مقرمل. عندي 4 المعالق كبار ديال الحلاوه ترك. بالنسبه للحلاوه عندي هذه هي اللي استعملت، وعندي 2 معالق كبار ديال الزبده، وبطبيعه الحال نسلي باش غادي نخلطوا الحلوه ديالنا، ونسلي كيبقى على حسب الخليط ديالنا. غادي نديروا البسكوي، اللوز، و4 معالق ديال الحلاوه. هاد الحلاوه راه ماشي مسكره بزاف وداكشي باش ما تخافوش الا خلطتوها مع نسلي ما غاديش تجي حلوه الحلوه بزاف. كنخلطوا هاد العناصر تاعنا مزيان حتى كتدخل ديك الزبده. ومن بعد غادي نجمع الحليوه ديالي نسلي. الحليب المركز المحلى سكري اي نوع متوفر استعملوه. غنبقى نزيد غير بشويه بشويه، ما نزيدش الكميه كامله اللي عندي باش ما تجينيش الحلوه ديالي عاوتاني جاريه بزاف. ولا البنات من بعد ما كنجمع العجينه ديالي كتعطيني هذا الشكل هذا، ها نتوما كتشوفوا راه كتجمع لي بلا ما كتلصق، وممكن نشكلها كما بغيت. صافي هذا هو القوام اللي بغيت نحصل عليه في الكاطو ديالي. فوالا البنات، العجينه ديالنا ملي كنجمعوها كنحصلوا على هذا الشكل هذا، ها نتوما كما كتشوفوا ماشي قاصحه بزاف وماشي جاريه. ما نقويوش عاوتاني الحليب المركز المحلى باش ما تجيناش جاريه. غادي نغلف العجينه ديالي بالفيل المونتير. فوالا ندخلها ترتاح واحد ربع ساعه، ومن بعد نتلاقاو باش نشوفوا المكونات اللي غادي نحتاجو للتزيين ان شاء الله. بالنسبه للتزيين البنات غادي نحتاجو الشكلاط ابيض، غادي نحتاجو قشور ديال الليمون معسل اللي قطعتهم طريفات صغار كما كتشوفوا، وغادي نحتاجو نوتيلا، اي شوكولاط ديال باتاتا تارتيني ممكن تستعملوها ماشي ضروري نوتيلا، وغادي نحتاجو مول ديال السيليكون، ممكن تخدموا باي مول متوفر عندكم في الدار. انا اختاريت هذا الشكل. نبداو دابا. غادي ندوب الشكلاط ديالي، انا ديجا سبق لي دوبته في باماغي حتى كيدوب مزيان. بالنسبه للشكلاط البنات انا خدمت اليوم بقاله الشكلاط اللي كاين في المغرب، ماما كتصيفطوا ليه هو باش كنخدم. صراحه ساهل، ما كتحتاجش كيدوب دغيا، ما كيعذبش، وما كنحتاجوش نزيدو فيه الزيت بحال الشكلاط الاخر. صراحه كيعذب شويه سورتو الشكلاط الابيض صعيب شويه في التذوب ديالو. وديما البنات ديروا الاناء اللي يكون فيه الشكلاط يكون كبر من هذاك الاناء التحتاني، لحقاش غير هذا البخار الا طلع لنا على الشكلاط راه شي مره ما كتكونش نوعيه الشكلاط مزيانه، راه كيخسر دغيا. غير البخار بلا ما يقيس الماء، غير داك البخار اللي كيبقى يخرج الا كان الاناء التحتاني هو اللي كبر كيخسر لنا الشكلاط ديالنا. غادي نبداو نعمروا في المول ديالنا، نجيبو معلقه ونبداو نعمروا هكا بهذه الطريقه. من بعد ما كنحمروا الحفرات كاملين اللي عندنا بالشكلاط كنحاولوا نبقاو نميلوهم هكا بهذا الشكل، كنميلوهم مزيان. ومن بعد غادي نجيبوا واحد السيليكون باش
نحيدو داك الزايد ديال الشكلاط. غادي نقلب المول ديالي بهذا الشكل هذا، نخبطوه واحد شويه بهذه الطريقه باش كامل داك الزايد ديال الشكلاط تحيد. فوالا، وغادي ندخلو الشكلاطه ديالنا للفريغو باش يشد لنا راسو دغيا، وندوزو نديرو الكوش الثانيه ان شاء الله. من بعد ما كتشد لنا الطبقه الاولى راسها، غادي ندوزو نديرو الطبقه الثانيه ديال الشكلاط، وهاد المره غادي نركزو على هاد الجناب، هما غنركزو عليهم مزيان، نركزو مزيان على الجنيبات خصوصا، غنديرو ونبقاو نطلعو مزيان داك الجنيبات بهاد الطريقه. وغادي نعاود ندير نفس الطريقه، غادي نبقى ندور مزيان الشكلاط ديالي بحال هكا بهاد الطريقه هذه. من بعد ما كيجمد لنا الشكلاط ديالنا كنخرجوه من الفريغو، وغادي نجيبو العقده اللي صاوبنا في الاول، غادي نقسمها على جوج، وغادي ناخذ المول ديالي، ناخذ كويرات بحال هكا، وغادي نسطحهم شويه هكا باش ندخلهم في وسط المول بهذه الطريقه. وغادي نجيبو النوتيلا، نديرو شويه د النوتيلا ديالنا، فوالا، وغادي ندير طريفات من هذاك الليمون معسل، وغادي نجيب طريف اخر يكون صغير من العقده ديالي اللي غادي نحاول نبسطو مزيان في يدي على هذه الطريقه، وغادي نسد، نحاولوا ما نوصلوش حتى للفوق لحقاش مازال غادي نعاودو نسدو بالشكلاط. وعلى هذه الطريقه غادي نكون عمرت الحلوه ديالي. نعاود من بعد ما كنساليو كاع الحفارات اللي عندنا ديال المول، غادي ندوزو دابا باش نسدوهم بالشوكولا البيضاء. غادي نكملو داك الشوكولاط الابيض اللي كان بقى لنا، وغادي نسدو على هذا الشكل. من بعد ما كنسدو كاع الحلوه ديالنا بالشكلاط، غادي ندخلوها للفريغو تجمد لنا وتشد راسها، ومن بعد نتلاقاو باش نشوفوا الشكل النهائي ديال الحلوه ديالنا. فوالا البنات، هانتوما كما كتشوفوا غادي نشوف دابا اللي فيها شي زوائد غادي نحيدهم بالنسبه هذه. فوالا كما كتشوفوا البنات، هذا هو الشكل النهائي ديال الحلوه ديالنا. ممكن الا بغيتو ديروا من تحت منها واحد لو صابلي بحال هكا بحال سوبور، راه كتجي زوينه في المنظر حتى هي. سينو انا غادي نخليها غير بحال هكا، وحتى هي غادي ندير لها لا بودر دامون. ديال الحليوه ديالنا وجد، تشوفوا معنا الشكل النهائي.
بالنسبه للشكل الثاني البنات غادي نحتاجو اللوز اللي مخلي، غادي نحتاجو كويرات ديال الشكلاط اللي كيتباعوا بحال هكا، ولا انا عزاليت حتى هاد القليبات غادي ندير مره كويرات ديال الشكلاط، مره هاد القليبات اللي كيكونوا كروكون داخل. هذا هو لابواط نتاعهم. وغادي نحتاج كويرطات ديال الحلوى، وغادي نحتاج الشكلاط. انا هنا درت شكلاط براليني، راه غادي تشوفوا بحال كاينين فيه شي حبيبات من الداخل. هذا المذاق ديالو فريمون كيتواسى بزاف مع اللوز. وغادي نحتاج بطبيعه الحال النصف الثاني ديال العجينه باش غادي نزوقوها ان شاء الله. بطبيعه الحال التزيين البنات راه كيبقى اختياري، كل واحد يدير التزيين اللي بغا وعلى حساب شنو متوفر. ماشي الواحد يكلف راسو باش يدير واحد الحاجه، غادي نديرو غير بداك الشيء اللي متوفر عندنا في الدار. واخا غير نديرو غير كويرات ونخشوهم في الشكلاط راه كيجي المذاق ديالهم رائع. انا بالنسبه ليا غادي ندير بحال هكا، وغادي نجيب هذا القليب وغادي نسد عليه هكا فوالا بهذا الشكل، وغادي نكور فوالا بهذا الشكل. غادي ندير كويرات القياس اللي يغطي ليه هذاك الشكلاط اللي عندي باش ما تجينيش الكره عاوتاني كبيره بزاف. فوالا بهذا الشكل هذا. وغادي نبدا نغطس الكويره ديالي وحده بوحده حتى تنغوبا مزيان بداك لو شوكولا. ونهزها على هذا الشكل. فوالا نحطها هوب. ندوزو الكويره الثانيه. فوالا البنات ملي كنساليو الكويرات ديالنا وكنديروهم كاملين في الشكلاط كيجيو بحال هكا. دابا غادي نتسنى عليهم غير واحد شويه يبدا يشد الشكلاط قبل ما يلصقوا مزيان. غادي نحيد لهم البلاصه باش ما يبقاش هاد الاضافات ديال الشكلاط وهاد الزايد ديال الشكلاط عندنا. غادي نبدل لهم البلاصه بابي كويسون وحده. فوالا البنات غادي نجيو هكا بشويه نهزو فوالا ونحطوهم. دابا غادي ندوز قبل ما يجمد الشكلاط غادي ندوز باش نزوقهم. غادي ندير كرابيل غير داك اللوز مقلي، غابيل هذيك العجينه اللي عندي لداخل. غادي نجيو نديرو حبه اللوز من الفوق. غادي نتسناو عليهم ينشفوا مزيان والشكلاط يشد راسو، وغادي نتلاقاو ان شاء الله من بعد ما كنخرجوا الكاطو ديالنا من الثلاجه. كيكون شد راسو كيولي بحال هكا نتوما كما كتشوفوا. غادي ندوزو دابا باش نديروه في الكويرطات. فوالا على هذا الشكل. فوالا ملي كنديروا الحليوه ديالنا في الكويرطات غادي ندوز. انا جبت لا بودغ دور بودره ديال الذهب، درتها هنا وزدت عليها شويه ديال الروح ديال اللوز باش تخلط لي. وغادي نجي باش ندير واحد لاطوش فينال ويجي هذا الشكل ديالنا راقي. غادي نجي وغادي ندير هاد اللوزه ديالي، غادي نديرها بهاد الذهب كيعطي فريمون شكل زوين. فوالا ندير اللوزات ديالي كاملين بحال هكا.
وبهكا كيكون الشكل ديالنا النهائي وجد. ما يبقى لنا نحطوه غير في الصحن ديال التقديم ونرجعوا نتلاقاو نشوفوا النتيجه النهائيه. فوالا البنات، هذا هو الشكل النهائي ديال الحلوه ديالنا ديال اليوم. كنتمنى تعجبكم وتجربوها. الا عجبكم الفيديو ما تنساوش تابوناو في لاشين وديروا جيم وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد. خليتكم على خير، سلامه.